في صوت غريب أنا سامعه. لا، هذا صوت، إيش هذا الصوت؟ تنتن، تنتن، أنت نمتي؟ نعم يا جرجل، في إشي؟ لا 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 لا، ما تخافي، ما في إشي. نامي نامي نامي. بس أنت صحيتني يا جلجل. لا لا، ما في إشي، ما تقلقي ما تقلقي، ما في إشي. تصبح على خير. خليني أطفيه. آخ، أرجع أكمل الحلم. أنا مستغرب تنتن كيف عارفة تنام وهذا الصوت الغريب موجود؟ ها؟ عم تحكي معي يا جلجل؟ لا لا، تنتن ما تقلقي ما تخافي، أنا بس كنت بدي أسألك إذا نمتي ولا لا. ها؟ ما أنا يا جلجل أنت بتضل تتقلب وتحكي، مش عارفة أنام. حقك علي، خلص نامي نامي يا تنتن، ما تقلقي ما تقلقي. ها؟ في صوت. تنتن انت نمتي؟ ها؟ جلجل. نعم. ليش مش عارفة تنام؟ أنا مش عارف أنام لأنه في صوت غريب ومزعجني كتير. ها؟ صوت؟ أنا مش سامعة أي صوت يا جلجل. معقول يا تنتن؟ في صوت بيحكي تك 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 تك، معقول مش سامعتيه؟ جلجل أنت أكيد عم تحلم. تنتن أنا ما بحلم لأني أصلاً ما نمت حتى أعرف أحلم. ساعديني يا تنتن. أنا لما ما أكون عارفة أنام بعد لل10. تعدي لل10؟ هي فكرة كتير منيحة. أنا هلأ بدي أنام وأعد لل10. شكراً شكراً يا تنتن. ها. آخ. 1 2 3 4 5 6 7. جلجل. نعم نعم. كيف رح أعرف أنام وأنت بتعد بصوت عالي؟ تنتن أنا بعد صوت التكات اللي بسمعهم، بس أحط راسي على المخدة. وأنا مش عارفة أنام من صوتك. تنتن إيش أسوي؟ هذا صوت غريب كتير، بيعمل تك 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 تك، وبس أحط راسي على المخدة بيعلى الصوت، بس أقوم زي هيك بخف الصوت، بصير تك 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 تك، بس لما أنام هيك بصير تك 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 تك. تنتن صوت كتير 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 غريب. طب جلجل حاول ارجع نام. حاضر خلص راح أنام، راح أحاول. ها نامي. شو في؟ ايش في يا جلجل؟ ايش في؟ ايش هذا الصوت؟ تنتن هذا صوت المنبه للساعة اللي حاطتها تحت المخدة. وأنا بقول إيش هذا الصوت اللي ما خلاني أعرف أنام؟ طلعت ساعتي، ساعتي اللي أنا بحبها دايما بتنبهني الصبح. خلص هلأ بقدر أنام. تنتن تصبح على خير، نامي نامي. عرفت شو الصوت الغريب؟